متر؟ بدنا نطلب بس لو سمحت. والمعروف بدنا ناكل. اهلا اهلا، تفضلوا. شكرا. تفضلي. تفضل مسيو. ميرسي. بعطيكم وقتكم بغير. لا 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 ça va، انا عارف شو بدي. تفضل. بتنقي على ذوقك. اكيد اكيد. بدنا مشاوي مشكل. مشاوي مشكل. صحن حمص، صحن بطاطا، صحن حمص. وبدي خضرة مشوية. وتبوله. بدك تبوله؟ تبوله. عندكم تبوله، تبوله كينوا؟ ايه طبعا في. صارت وين ما كان. ايه مزبوط. تبوله كينوا. ايه طيبة. عليها طلب صح. مع دبس الرمان ولا عادي؟ ايه ايه مع دبس الرمان. مع دبس الرمان. مع دبس الرمان، اهلا وسهلا، مع دبس الرمان. هولي حط بس دبس الرمان، بس ما تحط رمان. لا دبس الرمان ولا لا عرفت، بس لما في واحد بحط ايه في ايه بحطوا ما بحب الرمان. بحطوا الحبوب. الحبوب. Okay okay. تلت ساعة بتحب بغيب يعني ما زلت تلت ساعة. باخذ فنجان قهوة لو سمحت. اهلا وسهلا فيك. مدام تحب تشربي شيء؟ ايه jus d'orange. Jus d'orange، اهلين. يلا. القهوة وسط. وسط وسط، تكرم عينك. يا هلا يا هلا، اهلا وسهلا. ليك ما اهضمها ال présentation. Merci merci. Jus d'orange. شو لذيذة. قهوة مسيو. بتشهي. كلك ذوق. اهلا وسهلا فيكم. 10 minutes الاكل بيكون جاهز. Okay. يا هلا، يلا enjoy. شكرا. مات مات. نعم. ايش شو في؟ مرة طلبت قهوة وسط، أنا مش جبتها مرة. لا هي وسط. لا لا هيدي مرة. لا مثل ما عم بقول لك وسط. لا لا مثل ما أنا عم بقول لك، أنا طلبتها وسط إجت مرة ما فيها سكر. أنا سمعته طلبها وسط. يا ستي طلبها وسط وجبتها وسط. عم بقول لك مرة. لك وإذا عم بيقول لي مرة، هيدي وسط اللي أنا جبتها وسط. لا هيدي مرة. معلم، هاي القهوة اللي أنا جايبها وسط. لا أنا طلبتها وسط بس أنت جبتها مرة. لك يا خي ما جبتها مرة، جايبها وسط. ما بعمل لي كفين. ما بدي أعمل لك كفين، لأنه بعدك أنت متنح عليها إنه مرة. إيه هيدي وسط، أنا طلبتها وسط، حضرتك جايبها مرة. يا خيي جبتها، يا خيي أنا دقتها أنا وجاي على الطريق. نعم؟ أنا وجايبها دقتها وسط، إيه، شو ما بتعرف طعم تمك؟ دقتها؟ لك إيه طرقتها هيك شفتين. خيي عم بقول لك. شو في؟ هيدي الشوربة عندي مالحة. لا منا مالحة. خيي انا بدوق كل الطلبيات اللي بجيبها، ملحة منيح، معيرة منيح. بتدوق كل شيء؟ كله بدوقه. وقف الاكل، ما بدي اكل. ما بدك تاكل؟ ما هلا بطرق لك شي شفتين لحمه بشوف لك يوم. لا لا لا.